ان شاء الله يسخن bon match comme toujours، هذا واش نقدر نقول. اكيد دعم رصيدهم الاهداف ان شاء الله اليوم. ال plus important الجزائر تربح خوتي. اكيد victoire ديما ال but في الدربي. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله، merci beaucoup.